على بالي سي عبد الله جبنا الثقافة تاع الامريكان في الخدمة. صباح الخير سي عبد الله. سي طاهر دار accident. سي طاهر هبل، راهم يقولوا même بلي ما يقدرش même pas يتفكر ولادو. اي واش لازم نديرو؟ لازم يقعد في الشركة. اي هاد السيد اخليوه لي ليا انا اللي نردو la mémoire، ولا ما رديتالوش حزنوا عليا. هذايا العربي حاكم ال sécurité تاع الشركة. انا عمي ولد اختي عمي. انا صابر عبد الجبار خوك الكبير. شايفك في ناسيونال جيوغرافيك. دير هكذا، دير هكذا. شحال عندك داك الضحكة شابه يا كاترين. بابا هبط. ديرها اسمه تيتانيك. تيتانيك واه. عمي طاهر اشفى قول انت انسان عظيم ولازم تورثني، لازم تورثني. كاين حاجة في الشركة لازم تكون، وشنو هي؟ communication. انا عندي فكرة. يكون نهضر واحد ما يحل فمو. جداتك؟ لا مالا شكون؟ فكروني. مامي عندك فكرون؟ شوف عندي صاحبي في الامريكان. امريكان انا ما نعرفهاش. OK في كندا معليش. فيها البرد. معليش صاحبي في الجزائر سيدي. الجزائر؟ صح. نعرفه؟ لا. يعرفني؟ لا. كيسموه؟ حسن. والله الا نعرفه مالا. عنده كوشة هذاك حسن. يا سي طاهر داونا الميت ديالنا، علاه ديروا لنا هكا؟ والميت هذا شحال فيه عمره؟ عنده واحد 50 سنة هكذا. 50 سنة ما عندناش. ترجعوا غدوه ندبروا لكم زوج تاع 25 25. قول حسن الحديدة هذيك منين جبتها؟ جبتها من موتور صابر، من موتور صابر. فين الموتور؟ الموتور تاع كار. الله عليك تربك يا خبيث. مساء الخير. مساء الخير يا السكر. ما عرفتنيش انا سيدي مراتك. واش انت يا واقي ما على بالك شكون انا؟ Pour l'instant, tu regardes, tu admires et tu apprends. Tu peux partir.